السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله مع بعض كده نرش الجنب ده اسود ساده. اسود ساده اللي هي البويه، اللون هو اللميع في نفس الوقت. على بركه الله. بسم الله. ننزل وش كده. يعني مش وش رص قوي، يعني الوش الرص اللي هو اللي جاي ان شاء الله بعد ايه ما ننزل بالوش دوت. بص ده وش كده ايه، تقرب بس كده يعني. ده ما بياخدش ورنيش، هو الورنيش منه فيه. ينفع نحط عليها ورنيش؟ ينفع عادي، بس ترجع الافضل دايما للنشره الفنيه والدعم الفني بتاعك. لكن ان شاء الله ينفع يعني تجيب شويه ورنيش لو انت عايز تضيف ورنيش في اخر وش عادي يعني. وتبدا اللي انت تجيب الورنيش تحط له المصلب بتاعه والتنر بتاعه، وبعد كده تضيفه على البويه الساده. مش تضيف الورنيش بدون المصلب والتنر بتاعه. انه في الغالب الاثنين بيكونوا اكريليك يعني. الهوا ياخد فلاش تايم كده وننزل بتاني وش ان شاء الله. وش اللي جاي بقى رص بقى بامر الله، دريب. الوش اللي جاي ان شاء الله بعد حوالي 5 دقايق مش بدايه هوا بس. عدى حوالي 5 دقايق او 6 دقايق. ننزل ان شاء الله بتاني وش. ده مسدس اليواتا، وش فونيا 1 و4 اللي راكب عليه الوش W400 WBX. قبل كده عادي رشناها بالمسدس الانكو HVLB والساتا، ويعني اهم حاجه انت تطلع نتيجه كويسه يعني. نجيب على بركه الله الاسود الساده يا رجاله، تاكيد اللي هو الاسود اللي احنا هننزل وش هننزله ان شاء الله. خلاص هو ده الفينش. في منه اسود اللي هو البيس كوت اللي هي طبقه المط، الاسود المط، وبعد كده فوق منها اللميع. ده اللون هو اللميع. ماشي، هنجيب من هنا ان شاء الله ونمشي كده اهو، ونعمل الكونكشن اريا او اللحام بتاعنا هنا، وبعد كده نمشي كده، بعد كده نمشي كده، ناخد اخر حاجه الرفرف. اول حاجه نبقى واخدينها ده. عبال ما نمشي نبدا من هنا ونمشي هنا. ده ممكن يكون جف نشف، تمام كده. عبال ما نيجي ناخد ده ممكن يعفر معانا. ده هنفرض ان هو لو مش مشكله، كده هتبقى حته صغيره تسحقها وتلمعها على قدها. لكن تعالى نبدا من هنا الاول، من الرفرف مثلا، من الرفرف، بعد كده ناخد الجنب ونبدا ونمشي نيجي في الاخر ننزل بالمسدس بتاعنا هنا. ممكن يعفر لك ده، لان ده هتكون اول حاجه انت خدتها ممكن تنشف. ولو جبنا من الرفرف وطلعنا على القايم ونزلنا وجينا من الباب ونروح، قبل ما نيجي نطلع على الرفرف ونسيح القايم معانا، ممكن ينزل لنا حاجه تاني برضك تعفر لك على الابواب. نعتمد على بركه الله. نجيب من عند القايم. بسم الله الرحمن الرحيم. تاكد ان غطا المسدس مقفول. بسم الله. اكبس بقى، بس اوعى تسيل منك يعني، طبيعتك عادي. مش عايزين حد نكبس بس عشان محدش يفهم غلط ويبوظ الشغل، يبقى احنا تسببنا في ضرر حد يعني. بسم الله. البويه معانا يعني تقيله نسبيا، مش واخده تنر تقريبا، او بتاخد 5-10%، فصعب ان هي تسيل يعني. بس تسلم ايديكم يا رجاله. عاش يا حوش. الشفه مهمه جدا، اللي هي الشفه اللي زي ما احنا خدناها بتاع الازاز دي. ودي كمان بصوا الحته دي
تسلم ايديكم يا رجاله. عاش يا وحوش. في هنا كده زي حاجه كرييتر كده او فيش اي صغير شايفينه اهو. تمام شايفينه يا رجاله، ساح في قلب بعض اهو، هو يسيح اكتر من كده كمان. انا ببص في المسدس بشوف معايا قد ايه، مش واضح طبعا لان البنته كلها غامقه. تسلم ايديكم يا رجاله. طبعا انت الحمد لله منفض مطهر تمام عشان خاطر ما يبقاش فيه رذاذ، ولو فيه دست يبقى ايه على قده كده وحوش. بصوا دي تسلم ايديكم. عاش يا رجاله. طبعا لحام الورنيش ده رجاله كان مشروح في اكتر من فيديو. عاش يا رجاله. تسلم ايديكم. الله اكبر، حاجه تمام. بس النمله بس مش معلمه، طيرتها بص مشيت بس معلمتش، وزنها اخف من هي تأثر في اللزوجه بتاعت الدهان. بسم الله. انما الدبانه او الناموسه بيعلموا وهم ماشيين كده تلاقي الخطواتهم باينه. طبعا ضغط، بنضغط على المسدس يا رجاله. عشان نسيح بقى الشغلانه وتنزل كده تروق عليها. ده ساحت اهي، بصوا كرييتر صغير كده او مفيش اي صغير راح. تسلم ايديكم يا رجاله. يعني البويه عايزه بص خلاص اوعى تديها تاني. دي دست صغير، السيحه تلمع على قدها عادي جدا. صنفره 2000 او 2500. الحمد لله هنا تمام اهو. بص مفيش اي حاجه اهو بفضل الله. بس احنا بنقول يعني لو
تتسحق وتتلمع على قدها بس. فعشان خاطر كده بقول نبدا من هنا ونبدا نمشي يعني. تسلم ايديكم. الحمد لله الامور زي الفل. عاش يا رجاله، عاش. عماله تسيح مع نفسها. الصلاة على النبي. تسلم ايديكم يا وحوش. بص عماله تحلو ازاي، السربويه عماله تحلو ازاي. اي حاجه صغيره كده اصحى لما على قدها. بفضل الله تم كده الموضوع. اللي عنده اي اضافه اي استفسار يسيب لاخواته في التعليقات. تدي بقى فلاش تايم وبعد كده ترفع سخن. ما ترفعش سخنة على طول. السخنة على طول لا قدر الله يخليها تدبس تنفس القصص الحكايات اللي انتوا عارفينها دي. تسلم ايديكم يا رجاله. اللهم الله اكبر عليكم. عاش. اضافتك بنأكد اهو، اضافتك سيبها في التعليقات. متنسوناش في دعوة حلوة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصوا ده مكان يعني مسيح قوي. بصوا خلاص هيبنط هيسيل. شايفين بقى البنطه اللي فيه؟ دي اسمها البنطه بقى. عشان خاطر ايه؟ في ناس بتحب تسيح زياده عن اللزوم على اساس ان هي تريح البنطه. هي هتسيح بس نعرف ان بيكون فيه بنطه. بيكون فيه بنطه ممكن بقى درجاتها تختلف، تبقى سايحه قوي او تبقى اورنج بيل. بص الجنب اما قعد شويه استوى، ما خدش سخن. بص عمل ازاي، استوى. الصلاة على النبي. كبس خد ابويا ساده. الاسود هو الاسود لميع، مش بيز كوت وبعد كده كلير كوت، لا اسود لميع منه فيه. بص عمل ازاي بقى حوالي بتاع سكه ايه، ساعة الا ربع كده او نص ساعة وشوية كده بدون سخنة ولا حاجة. بالصلاة على النبي. شايفين الحلاوة يا رجالة؟ عايش.